السلام عليكم، جبنا لكم فيديو جديد. اول حاجة قررت انني ندوق معكم. انا ادم خليني نعمل معاه challenge، غندوق معكم. صراحة انا ما عجبتني. فيه ريحة عربي. اسمح لي العربي، اقسم بالله اسمح. يا يما ديالي. دابا غندوقو هذه بحالها، ولكن هذه النكهة مختلفه. هذه اختي هذه. المذاق فيها. أو نعمة ربي. الحلوى عجوني باسل باسل. ويلي على الأم ما عندناش العقل. يا ولي اللي جابت هادشي. تينا اللي قلت خصك تعمل. تينا اللي مزعفاني. ودابا بقات اخر حاجه. بسم الله. الريحة ديال العرق، خصني الريحة ديال العرق.